انت هتنام ولا ايه يا راجل؟ ايه، مش شايفه اني تعبان طول النهار في المنحل بتاعي؟ ما ينوبك مني الا تجريس طول النهار. اديك انت قلتيها ها، وكل ده ليه؟ لان ما حلتيشي. بالك يا بنتي اعتماد، لو ابوك يسلفني القرشينات كنت عملت ايه؟ كنت صدرت العسل كله البلاد برا. يا اخويا صدر الجو الاول. يا مرة قولي لابوكي بيحبك وما يرفضلكيش طلب. اقول له يا جندلي. قولي له يسلفني القرشينات او حتى يشاركني او يبقى سيدنا في دقيقنا. انت عارف ان ابويا ما بيحبش الشراكه وما يحبش يشتغل حاجه ما يفهمش فيها. خلي زيتك ودقيقك لحالك يا شديد. كده؟ طب اتغمدي يدك الهم. مش هتقعد معايا شويه؟ لا ما قعدتش، اقعد انت لحالك. تصبح على خير يا ست هانم. تصبح صاحي يا شديد. داد، اقول لك ايه، كبسي لي ظهري، اعملي لي اللي هيقولوا عليه المساج ده. مساج ايه؟ هو انا فيا حيل يا فرج؟ ده انا مهدوده طول النهار من الطبيخ وتنظيف البيت. يعني انا اللي كنت بلعب ماني طفحان الدم من صباحيه ربنا. ايوه بتلعب، مش انت برضو ندرس العاب؟ ها؟ يبقى بتلعب يا فرج، ويا ريتك بتكفي بيتك. طب عايزاني اعمل ايه يعني، وانا مدرس العاب وما عنديش غير ماهيتي اللي باخدها من الحكومه. تدي دروس خصوصيه زي بقيه المدرسين ما بيعملوا. دروس خصوصيه ايه يا مقبوله انت؟ هو في مدرس العاب بيدي دروس خصوصيه؟ انت كيف يعني؟ اقول لك، ها؟ تعمل للعيال امتحان صعب ما يعرفوش يحلوه، تقوم انت مديهم درجات زي الزفت اخر الشهر وتنكد عليهم هم واللي جابوه. طب وبعدين يا فلحه؟ ولا قبلين هيجوا جري عليك ويقولوا لك والنبي يا استاذ عاوزين ناخد عندك درس خصوصي عشان تديهم درجات حلوه. ايه رايك في الفكره دي عاد؟ فكره جهنميه. يا سلام عليك يا وداد، يا ريتها كانت خلفت منك 10. بقول لك ايه، نامي نامي تصبح على خير وسيبينا نام. نامي نام نام يا حزني. ايام الكليه بقى كانوا يركبونا من غير سرج ومن غير سرعه. ياما طلبه اتدغدغت، صف الظابط يقول لك اركب، هتعملي ايه؟ لازم تركبي. ماشي هزار، هو ده اللي علمنا ركوب الخيل. ايه ده؟ مين الرازل اللي بيكلمني دلوقتي؟ بسرعه حبيبتي لازم ارد. الو يا طاهر، ايه الاخبار؟ طمني. أنا عرفت ميعاد ومكان العملية الجديدة. خلصني. المكان عند البحر الأحمر على الحدود مع السودان. والميعاد امتى؟ يوم الثلاث الفجر. طيب هبقى اكلمك تاني عشان اعرف كل التفاصيل. ها؟ الله كريم، سلام. سلمى، عندي ليكي خبر باين. احنا لازم ننزل مصر دلوقتي حالا. ايه ده؟ كان في ايه اللي حصل؟ معلش عندي مأمورية مهمة جدا، لازم ابقى موجود في مصر الليلة دي. بس احنا ما كملناش اسبوع. ليكي عندي اول ما تخلص المأمورية نرجع نقعد اسبوع، 2 شهر 2 زي ما انت عايزة. زعلانة صح؟ لا حياتي. خالص. اوامرك يا ست الرائد، انا اعمل ايه يعني؟ ما هو شغل. طب يلا. انا عملت اتصالات بقوات الجيش وحرس الحدود عشان يساعدوكم في المأمورية، واظن كل واحد فيكم عارف هيعمل ايه بالظبط. ان شاء الله يا فندم باذن الله. اهم حاجة عندي السرية في تنفيذ العملية والقبض على المهربين وهم متلبسين. مفهوم؟ تمام يا فندم. اي اسئلة تانية؟ ما اعتقدش يا فندم، تمام ان شاء الله. اتفضلوا وربنا يوفقكم. استنى انت يا حسام، عايزك. اتفضلوا. يا رب، هو احنا يعني ولاد البطه السوداء؟ برضه بتقول ايه؟ اشمعنى يعني سياده الله عايز حسام على انفراد؟ ولا هو ما فيش غيره على الحجر؟ وانت مالك يا حشري؟ ما تبص في طبقك مش طبق غيرك. طبق ايه؟ هو ده بيكفيه طبق؟ ده مكوش على الحله بحالها ومش سايب لنا غير الفتافيت. يا ساتر يا رب، ده انت نفسيتك زباله. يا ابني حسام ده اكتر واحد بيتعب في الاداره دي، وما شاء الله سجل ابيض وزي الفل من ساعه ما اتخرج. وبعدين قلبه جامد وما بيخافش، وده اللي منجحه ومخلي كل الظباط نفسهم يبقوا زيه. الا انا مش عايز ابقى زيه. حتى لو عوزت والله ما هتبقى ربعه، اوعى. أنا فرحان قوي يا حكمة إني هشتغل مع دياب ويبقى ليا قيمة وسط الخلق. ربنا يخليك ليا وما يحرمنيش منك واصل. انت بتقول ايه يا حبيبي؟ ده انت اخويا واد امي وابويا، واللي عايزاه يبقى احسن واحد في الدنيا دي كلها. عارفة يا حكمة، من ساعة ما قلت لي إن دياب وافق يشغلني معاه، عارفة أنا حسيت بإيه؟ حسيت بايه يا محروس؟ حسيت إني اتبدلت وما بقيتش محروس بتاع زمان، وإن قلبي قوي والخوف ما بكيش ليه مكان جوايا. خلاص جاي الوقت اللي حفك فيه القيد اللي مقيدني بيه صادق بيه. للدرجة دي يا محروس؟ واكتر يا حكمة، واكتر. صادق بيه ما هيبقى لهوش كلمة علينا من بعد النهار ده، ولا هيتحكم فينا تاني وصل. انا مش مصدقة وداني.
انت يطلع منك كل دي؟ لا، صدق يا حكمت، صدقي. ولازما انا وانتي ودياب نبقوا يد واحده لحد ما نرجع ورثابونا اللي نهبوا منينا. صدق بيه. صح يا محروس، واللي اتاخد بالجوه لازما برضك يرجع بالجوه، واحنا جوتنا فينا طول ما قلوبنا على بعضينا. بس انا ليا عندك طلب. اطلبي. عاوزاك تطور رقبتي عند دياب وتعمل كل اللي يقولك عليه. طمني حكمت، طمني. دياب ده مش جوز اختي وبس، لا، ده في مقام اخويا الكبير كمان، وربنا وحده اللي يعرف محبته قد ايه في قلبي. وهو كمان بيحبك وبيخاف عليك قوي قوي، وبيعتبرك زي اخوه الصغير. ربنا يديم المعروف بيننا وما يبعدناش عن بعض واصل. يا رب يا محروس، يا رب. شفت ايه محروس؟ ازاي بندخلوا البضاعة؟ شفت، واوعدك يا دياب اني هتعلم. ان شاء الله. اخويا جابر. ازيك يا سي جابر؟ ازيك يا محروس؟ كيفك؟ الحمد لله. مش بعادة يا دياب تاجي وتستلم البضاعة بذات نفسك. تتفرج محروس على الشغل، هو بيجي واحد منينا. بالك انت دياب ده ما يعرفش يعمل حاجة واصل، لا يعرف يستلم ولا يخزن. كتيره يعرف يتفق مع الخواجات وبس، وبعدين يروح ياكل حمام وينام. جابر ده ملك الدخيل والتخزين والتشوين كمان والتوزيع. ولا نسيت اياك؟ لا ما نسيت شيء. همو يا رجاله، قوام قوام. ابوك هيزعل عليك قوي يا معتصم. ايه؟ يا باشا. خد الزبون.